هنا مسوي جلتش السفينة وقاعد بأمان الله. طبعا يا شباب خلونا لايك واكتبوا لنا تعليق حلو، ومثل ما جاي تشوفوني يا شباب هنا قدامكم انا هنا مسوي جلتش السفينة وقاعد بأمان الله ومسيطر. هسه يجون واحد قلت تكمبر حبيبي انا هذا اللعب هذا تقييم هيك العبه، هذا بالنسبة لي العب. فاجاني واحد دمجته قليل وتركته، قلت حتى انه تشوفون بعينكم انه هذا الجلتش موجود حاليا. طبعا يا شباب اللي شك واحد يريد الجلتش يخلينا لايك ويخلينا هذا السمايل بالتعليقات، ويروح يدخل على هذا المكان راح يحصل الجلتش هناك يشوفه ويعرف الطريقة مالته.